السلام عليكم ورحمة الله الإخوة والأخوات، مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. غادي نهضر فيه إن شاء الله على لي بونك اون فرانس. من بين أول الحاجات اللي خصك تقوم بهم إن فوا كتجي لفرنسا هي تحل كونت بونكير. دونك لي بونك اللي مشهورين في فرنسا هما غالبا هاد الخمسة هادو: بنك بوبولار، LCL، BNP Paribas، سوسيتي جينيرال و كريدي أغريكول. دونك الأغلبية ديال هادو أبار LCL، هاد الأربعة هادوك عندنا في المغرب. دونك بي ام بي باريبا هي بحال نقولوا البنكة الأصلية ديال بي ام سي. دونك إذا شفتو في البنكة ديال بي ام سي غادي تصيبها بي ام سي، من تحت منها جروب بي ام بي باريبا. دونك كريدي أغريكول هذا كاين هو البنك بوبيلار. دونك بنك لا بنك بوبيلار دونك ما عندهاش نفس اللوغو. حنا عندنا البنك الشعبي عنده لوغو مختلف، ولكن زعما من نفس هما نفس البنكة. سوسيتي جينيرال ال سي ال ما كنعرفوهاش، انا بعدا شخصيا ما كنعرفهاش في المغرب، ولكن هذه زعما من بين البنوك اللي كيستعملوها لي زيتيديون بزاف في فرنسا. دونك بالنسبه للكونت بونكير ان فرانس، باش تحل ان كونت بونكير خصك توفر على لي بيس سويفونت. اول حاجه جوستيفيكاتيف دو ريسورس. دونك اون طونك اتيديون ما عندك حتى شي سالير نورمالمون، ما كتوشي حتى شي خلصه يعني كل شهر بشكل رسمي. كيطلبوا منك ان جوستيفيكاتيف دو ريسورس. الناس اللي بلوكاو الفلوس في المغرب داك 8 ديال المليون ولا 9 ديال المليون كيجيبوا لهم لاتيستاسيون دو بلوكاج اللي كتعطيها لهم البنكه. سينون اللي عنده كارون في فرنسا يجيب لهم اتيستاسيون بريسون شاش مكتوب فيها كوم كوا انه غادي يتوصل بواحد المقدار مالي ديال 615 اورو كل شهر. الفكره انكم تجيبوا شي حاجه كتجوستيفي لي ريسورس ديالكم. ثاني حاجه كيطلبوا لكم طبعا الباسبور، وتجيب فوتوكوبي ديال الفيزا ديالك معاه، وفوتوكوبي ديال الصفحه الاولانيه. اتيستاسيون ديبارجمون حتى هي ضروريه. النيميرو التليفون دونك هذا كيقدروا يتوليروه في الاول، كيعرفوا الناس لي زيترونجي يلاه جاو باقي ما عندهم شي رقم التليفون، ولكن مهم بزاف. كيطلبوه في الانسكريبسيون في المدرسه، كيطلبوه في البنكه، اي حاجه لاكاف، اي حاجه في اي موضع غادي يطلبوا لك نمره التليفون. دونك هذه كانت يعني هاد البارتي هادي اون توت جينيراليتي. بالنسبه لجميع لي بنك غادي يطلبوا لك هاد لي بيس هادو او موان. بالنسبه للبي ام بي باريبا دونك اللي عارف عليه هاد دي ديتاي ولا غادي نبارطاجيهم معكم، كيعطيوك 2 زون غراتوي. دونك عامين ما كتخلصش لي سيرفيس ديال البنكه. عندك كونت ديالك كيعطيوك لا كارت بونكير باطل، كتعمل لي فيرمون يعني كتخلص بالانترنت بحال مثلا باطل. بزاف ديال الحاجات عندك غراتوي. ولكن كاين دي ريستريكسيون. مادام انت باقي اتيديون ما كيخليوكش تصرف في الفلوس كيما بغيتي، كيعملوا لك واحد ليميت ديال 400 اورو بار سومين و ان توتال ديال 700 اورو بار موا. ما تقدرش تفوتهم. مادام انت عندك ديك الكارطه الاولانيه اللي كيعطيوها لك كتكون غير ان كارت بونكير دي سي، ما كتكونش ما كتوفرش فيها على جميع الحقوق ديال ان كليون اون بنك. كاين واحد الحاجه اسمها ديكوفر. بون يمكن بعض منكم ما كيعرفوهاش. الديكوفر هو داك التوليرونس اللي كتوفروا لك البنكه. دابا انت عندك في الكونت بانكير ديالك واحد المقدار ديال الفلوس كتخسروا. ملي كتوصل 0 اورو هي كتعطي لك اون بوسيبيليتي ديال انك تخسر ما بين 200 حتى 300 اورو من عندها وتا ترجعهم من بعد. دونك كتعطي لك طبعا واحد المهله، ما كتخليكش زعما على خاطرك، ماشي فوقاش ما كان. اذا خسرتي اذا دخلتي في داك في الديكوفر يعني رجعوا لك دي موا في الكونت بونكير ديالك، كتعطيك واحد المهله ديال 15 يوم ولا ديال شهر ولا شهر ونص على حسب نتينا شنو سنيتي معاهم في الكونترا. دونك هذه شي حاجه كتنيغوسيا معاهم، سواء لو مونطون يعني واش 200 ولا 300 اورو ولا ربما اكثر ولا اقل، ولا ديوغي. دونك اذا فوتي داك لا ديوغي هذيك حضي راسك كتزيد عليك دي زانتيري. دونك لي بايمون اللي كيديباسيو المونطون اللي عندك في لا بنك كتخلص عليهم اون بيناليتي. طبعا اذا ما كنتيش متفاهم معاهم على ديكوفر، او لا اذا فوتي كاع داك الديكوفر اللي كيعطيو لك. دونك كتخلص اون بيناليتي ديال 15% على ديك لا ديفيرونس ما بين المونطون اللي كان عندك في البنكه
والمونطون اللي خلصته. دونك البايمون كيدوز، اتونسيون البايمون كيدوز، ولكن كتخلص اون بيناليتي من بعد. دونك اون فوا كدوز داك البيريود ديسي بخير وعلى خير، وكيشوفوا ان كلشي الامور ديالك مزيانه، كيقدروا داك الساعات يعطيو لك اون كارت اوفيسيال. ما كتبقاش عندك الكارت ديسي ديال ليتيديون، كيعطيوك اون كارت فيزا يعني اوفيسيال كتقدر تخدم بها ترونكي. دونك كتقدر تعمل بها دي بايمون انترناسيونال. دونك عندي واحد الاخ ديالي كيكوموندي من لاشين وكيستعملها زعما ما كاين حتى شي مشكل، كتقدر تخلص فيها فيما بغيتي. وكنت استعملتها دايوغ حتى ملي كنت مشيت للجابون. في الجابون كتقدر تخرج بها الفلوس في بعض البنوك اللي عندهم بارتناريا مع البنوك الفرنسية. اخر حاجه مهمه هو الكونت بونكار ديالك في السيت ديال لا بنك. دونك في السيت ديال لا بنك كتقدر تدخل الكونت بونكار ديالك وتشوف لي ديتاي وتشوف لي فيرمون وتشوف لي بريليفمون، تشوف شكون خلصك شكون ما خلصكشي، تخرج الغولفي بونكير اذا بغيتي. دونك داكشي كامل اون لين، ما يحتاجش شي عاد ديبلاسا ولا شي حاجه. اذا ندوزو نشوفو الكونت بونكير ديالي ولي ديتاي وشنو تقدر تستافد منه وشنو هما الحاجات المهمين فيه. دونك هذا هو الكونت بونكير ديالي في السيت ديال بي ان بي باريبا. دونك ما كاين ما يتخبى، هنايا عندي 1000 اورو تقريبا في الكونت ديالي. انا اذا بغيتي تشوف لي ديتاي ديال الفلوس فين مشاو لك ولا منين جاوك، كتكي على داك المونطون هذاك كيعطيك. اذا هنايا مشات لي 11 اورو، هذا لابونمون ديال التليفون، هذه حتى هي خلصتها على حساب كنت ريكوبيريت النيميرو التليفون ديالي الى اخره. هذه ديال علي اكسبريس. دونك عندي الاخ ديالي كي امبورتي شي حاجات من لاشين كيستعمل الكونت بونكر ديالي. اذا هادو لي ديتاي اذا بغيتو تشوفوا لي ديتاي ديال الكونت ديالكم. سينو هنايا كاين الميساجري، اذا كان عندكم شي مشكل وبغيتو تاكدوا منه كتمشيو للكونسيي هنايا وكتقدروا تعملوا نوفو ميساج وكتصيفطوا الميساج. فهمت، انا كنت اخر مره صيفط لهم هذا الميساج هذا بريليفمون انكوني، قلت لهم راه كاين واحد لي بريليفمون اللي ما كنعرفهمش شنو هما. ملي كتبقى تقرا لي ديتاي اللي كنا دخلنا له مع دابا كتشوف هذه ديال لابونمون التليفون، هذه ديال الكرا، هذه ديال الى اخره. ولكن كانت واحد البريليفمون اسمها كوتيزاسيون اسبري ليبر. قلت لهم ما عرفاش زعما ديالاش هذيك، كل مره كتقطع عليهم ما عرفاش ديالاش. كيجيو هما جاوبوني قالوا لي كوم كوا راه هاد الكوتيزاسيون اسبري ليبر هادي هي داك المونطون اللي كتخلصوا على لي سيرفيس ديال البنكه وعلى لاكارت اللي عطينا لك ديال البنكه ولي فيرمون اللي كتعملهم الى اخره الى اخره. هذا بالنسبه للميساجري. دونك قلنا كتقدر تكونتاكتي الكونسيي ديالك اذا كتكي هنا بالضبط على كونسيي باش تهضر معاه. سينو كتقدر تعمل دي فيرمون. كتجي هنايا فيرمون اي سيرفيس، كتكي على فيرمون هنايا. هذا بحال مثلا ما كنتي باغي تخلص شي حاجه، اذا ضروري خصك تخلصها وما كنتيش زعما قدام داك لاجونس هذيك اللي تخلصها، ولا فهمت بغيت انا نخلص الكرا ولكن ماشي في كليرمون، كنت في باغي. تقدر تعمل هذا فيرمون اوتوماتيك. تقدر تشوف يا اما الانترناسيونال يا اما تعمل فيرمون بيرمانون، يعني كل شهر تصيفط واحد المقدار ما عرفتش تقدر فهمت ديال الكرا ولا شي حاجه، ما تبقاش كل مره تعملو مانيوالمون، كيرجع اوتوماتيك. كتجي هنايا كتعمل ايفيكتوي ان فيرمون وكتدخل كاع لي زانفورماسيون ديالك. اذا هذا هو الكونت ديالي غادي نصيفطو للكونت فلاني، دونك غادي ندخل لي كوردوني ديالو الى اخره. فايش تقدر تستعمل الكونت ديالك ديال البنكه. دونك نورمالمون شفنا بزاف ديال الحاجات. هنايا كاين باقا واحد الحاجه، تقدر تحسب شحال الحاجات خسرتيهم. اذا يا اما تشوف هنايا لي غولفي بونكير ديالك، دونك هادوك بعد ساعات كيطلبوهم لك مثلا في الغونوفلومون ديال تيت سيجور غيطلبوهم لك. فوالا كاين الغولفي بونكير ديالك، غادي تجي لهنايا تعمل تيليشارجي. لأن هو تيليشارجا لي الغولفي بونكير ديال حتى ل 24 شهر 5 2017. فيهم لي ديتاي، داك لي ديتاي اللي شفناهم مع دابا كيعملوا لكم في بي دي اف باش كتقدروا تطبعوهم.
إذا إلى آخره كيعطيك لي ديتاي هنايا، ومن ديك الساعة كتقدر تطبعو. دونك في الفيديو ديال اليوم شفنا لي بنك اللي كاينين في فرنسا، شفنا شنو هما لي بياس افورنيير باش تحل ان كونت بونكير، شفنا معلومات مهمة عندها علاقة بالكونت بونكير. الفيديو اللي ما يجي ان شاء الله غادي نشوفو شنو هما لي زابونمون ديال التليفون اللي تقدر تعمل، اللي غادي يمكنوك تعيط المغرب بأرخص ثمن واللي يجي معاك وبالنسبة لبزاف ديال لي زوبيراتور. دونك نشوفكم ان شاء الله في الحلقة اللي ما جا. دائما هذا هو الكونتاكت ديالي بالنسبة للناس اللي عندهم اقتراحات، اللي باغيين يعرفوا شي حاجات واحد اخرين باقي ما عملتش عليهم دي فيديو. الله يسر لكم الامور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.